السلام عليكم الاخوان والاخوات وكل المتتبعين. اليوم مشينا للعروبيه وشاركت معكم شي مقطع هكا، شي مقاطع من البلاصة اللي مشينا ليها. ما شاء الله، اللهم بارك. شوفوا الدنيا كيفاش خضراء، شوفوا هاد النعم اللي كينعم علينا الله، والله وما بارك في هاد النعمة اللي نعم علينا الله، والله يدومها ان شاء الله نعمه علينا وعليكم وعلى كل المسلمين، ويزيد لهم ان شاء الله في هاد الخيرات. ما شاء الله، واحد الهواء نقي، واحد ال calme، واحد ما شاء الله، واحد الضيافه، واحد حسن الضيافة عند هاد الناس اللي في الباديات. ما شاء الله، اللهم بارك. شوفوا هنايا تبارك الله ما شاء الله، البقوله غير مشتتة، والحميضه، السمن الحلو، اللبن، الحليب، من كل خير، النعناع، القزبور، المعدنوس. هاد الناس راه ما شاء الله على الخيرات، ما شاء الله تبارك الرحمن على هاد النعم وعلى هاد الخيرات وعلى هاد الشيء اللي عندهم ما شاء الله. واخا صعيبة شوية هاد الشقة ديال العروبية ولا الباديه، ولكن ما شاء الله على هاد الخيرات، خصوصا في هاد الوقيته. ما شاء الله، اللهم بارك. وتخيلوا ما قدرناش كاع نجيو من هاد الخيرات اللي كاين عندهم وهاد الاجواء الطيبة وهاد حسن الضيافة ديالهم. هنا صورت لكم الطوسه غادية طالعه والدراري كيجريو عليهم فرحانين، وما شاء الله رحبوا بينا واحد الترحاب، الله يجعل كل شيء في ميزان حسناتهم، وشكرا لهم بزاف. من هذا المنبر كنشكرهم كلهم واحد بواحد. شكرا للاخوات كاملين اللي رحبوا بينا، وشكرا حتى الاخوات اللي كيتفرجوا فيا، شكرا الاخوان، شكرا لكم بزاف على المتابعة ديالكم. وقلت ضروري ما نخرجكم، شوفوا ديك الجبال كيفاش دايرين، هاد الاجواء ما يمكنش ما تكونوش فرحانين. عرفتي ديك الطاقة السلبية كتخرج كامله، كتجيبوا معكم الطاقه، يعني الطاقة ايجابية. كنتمنى نتوما تفرجوا في هذا الفيديو وتاخذوا نتوما الطاقة ايجابية من هذا الفيديو، ويفرحكم نتوما كما فرحني هذه الاجواء اللي يعني ديال هذه البادية هذه. ما شاء الله، اللهم بارك. يعني الشعير، كل شيء، كل خير، كل خير عندهم ما شاء الله. وداك الشيء يعني على الاصول، وداك الشيء يعني ديال الله سبحانه وتعالى. شوفوا هاد الخيرات، شوفوا هاد الاجواء، حيت اليوم كاين بحال بغا تجي الشتاء، ما كاينش ديك الشمس حارة، يعني بقينا غير في هذا المنظر هذا الجميل. ويعني ما شاء الله، ما شاء الله، والله ما لقيت ما نقول. جبنا البقوله، جبنا ان شاء الله غنشارك معكم الطريقة ان شاء الله ديال البقوله كيفاش كنوجدها. وان شاء الله هذا الفيديو بغيتو كامل كامل يعني تفرجوا نتوما تاخذوا واحد النفس عميق عميق ما شاء الله. وشوف هنا حدا الدار الحامض ولد تبارك الله تولد من التحت. شوفوا تبارك الله هاد الخيرات، والحامض كي داير صفر ما شاء الله. اش غنقول لكم، الله يدومها ان شاء الله علينا نعمه دائما، وعليهم وعلى كل المشاهدين، على كل الاخوات والاخوان. كنتمنى لكم كل خير، تنتمنى كامل الاخوات يستافدوا من هذا الفيديو، وشكرا لكم كاملين على المشاهدة ديالكم. تحياتي لكم، ونلاقيكم ان شاء الله فيديو الجاي. غنحط لكم التفاصيل ديال هذا الفيديو وغنحط لكم المقادير ديال الخبيزه. تحياتي لكم، سلام.